البيت وفهميها شو تسوي عود، وبالليل عود من نجي نتفاهم. تمام استاذ نوري، يلا عيني خل نروح. Bye. Bye. تمام، يلا على مود ما نتأخر. يعني تريدين تتزوجين قبل ما تدفنيني صفية؟ ها؟ أنا أعلمك. لا تواخذنا أستاذ نجاتي، بس ندفن المرحوم ونروح على البيت وبعدين نكمل الخطبة هناك. ما مستعجلين صفية، إذا تريدين باكر نجي. لا، أني ما أقدر بلا رجال. لا تروح المكان. سكتي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين، على صراط مستقيم، تنزيل العزيز الرحيم، لتنذر يلا شباب، أشوف. خلينا نشيل الجنازة. أنذر آباؤهم فهم غافلون. عيني شوية شوية. شوي شوي شوي. بسم الله. بابا حياتي. نعماني. يا ريت لو أني أموت بمكانك. يا ريت لو أني الميتة. آخ يا ريت صفية، يا ريت. سمعت صوت؟ لو أني غلطانة. وين رحت وعفتنا نعماني؟ توقع على راسك حجارة بقد نعمان يا دبة روما. بسم الله بسم الله، أعوذ بالله. ايش دا يصير؟ بنتي عبالك سمعت صوت أبوك. دائما كان يقول لي إذا متت وتزوجتي غير واحد راح أطلع من القبر وأجي أقتلك وأخلص عليك. لا تخربطين ماما، شنو هالحكي؟ ما يطلع مو؟ أوف بابا. نعماني. بسم الله. انهزموا. أنا مو قلت لك إذا تزوجتي أنا أطلع من القبر صفية؟ تعالي هنا وليش؟ تعالي هنا، تعالي، وين تنهزمين من عندي؟ تعالي اليوم، تعالي. وهاي غرفة عمو نوري، كل يوم يبدل الشراكف. تمام ست ليلى. وهاي الكنتور مالته، هو كلش أنيق باللبس، والقمصان والبناطير دائما لازم تكويهم. أني معلوم. إذا ما عندك غير شي تسأليني أنا أرجع أشوف. لا ست ليلى، أني هسه يبدي ينظف. ترى عمو نوري عزيز كلش علينا، هو مثل أبونا. ديري بالك عليه زين، تمام؟ وعديني. أنت ما يدير بال أبد، أني يهتم بي مثل عيني. يلا مع السلامة. مع السلامة. باك سيارتي وسوى حادث بيها، والسيارة احترقت هي وياه، وهو مات بها هذا الحقير. والناس عبالهم اني الميت. اويلي والله عبالك فيلم اكشن عمو نعمان. لك نعمان، الواحد يخابر يطمن العالم يقول لهم اني ما بي شيء. العد ليش اخترعوا التليفون ما تقول لي؟ اي تمام اعرف اخويا، بس اني ايش قلت؟ قلت خليني اتنكر واشوف هذول ايش يحجون ورايا. اويلي عمو نعمان، يعني هذا اللي اجى على اساس ابن عمك كنت إيه؟ انت؟ بس ولا واحد حكى عني شيء زين ابد، وحتى مرتي صفيه هم هي من ضمنهم. حج نعمان، بس اني الوحيد اللي حكيت بظهرك بالزين، بس انا. ولك نصاب، انت نزلت فلوسي من 2,700,000 ل2,500,000. انت ما تقول لي شنو حج نعمان؟ إيه رحت للموت ورجعت وجيت وهلي حد الان تدور فلوس. اقول سنان تصالحت ويا حنين لو بعدك؟ لا عمو ما تصالحت، بس راح تشوف شلون راح يجون يبوسون ايدي ورجلي ويتوسلون بي. اويلي ايش قلت اخويا سنان؟ والله هاي اختي حنين اجت هنا. ها ايش قلنا؟ شوفوهم جو هسه يتوسلون. سنان؟ عمو نعمان. انت ما متت؟ اعوذ بالله. لا بنتي ما متت، رحيت ورجعت. مرحبا. اويلي حنونه، هذول شنو جايبتهم وياك؟ شنو انت تحاسبنا سنان؟ بنتي صارت حرة بعد. حرة؟ شلون يعني حرة؟ حنونة لحد الآن مرتي. احنا قدمنا اوراقنا على المحكمة وعن قريب راح تطلقون، وعلى فكرة فريد يعتبر خطيب بنتي هسه. خطيب؟ حنونة هاي امك شو تلوص؟ لك انت ايش تسوي يا مرتي ها؟ اجي افلش وجهك؟ ابقى بمكانك، احترم نفسك منا ورايح. فريد خطيب حنين، يلا خلينا نطلع منا، يلا خلينا نروح. وين رايحة حنونة؟ لا تروحين حنونة، دقيقة دقيقة خلي احكي وياك حنونة. ويلي عمي. كافي، خلصت السهرة، تعبنا من القعدة، عندي شغل أنا هواي. يلا. شلون هيك يا عم عبد؟ أنت شيخ الشيوخ، أنت عرسك لازم يستمر 40 يوم و40 ليلة. قلت لي 40 يوم؟ شنو تريدون تموتوني انتو؟ ما اقدر اتحمل 40 يوم اني، راح افوت وما لي علاقة بأي حكي زايد، لا حد يحكي وياي. يلا تعالي وياي. لكم ليش تضربون؟ أنا عدوكم لو شنو؟ شوف عم عبد، إذا ما صارت الشغلة لا تتعب نفسك هواي، حتى قلبك ما يوقف. اسكت، أنا أقوى منك أصلا. حياتي انتظريني أنا جايك. بابا أنا اليوم.